الماس خادس ويش درتها المخزن يتخزن مي غادا عيش حاموشتا ما راس يعجب انت الحال ما يعطي في اسكو من حسن ايوا كشي كسيو الناس اكثر مال انت صداع لا حطوها من توجد انت ودي شكات حاموشها روح هذا فوق ذاك الصندوق هذا روح قانا كاش عن 6 كنا نغير لها من شي حاجه لنا كاش عن 6 يوسف غير مصطفى عدا في سبيل الله يوسف هذه زون راح نجيها ليلى ايوا يوفى تنقضى هذاك قيضان انك مرا يسوى ربي اجد نعاون عاون مساكن بارك الله فيهم خاص صحاب الجماعه الناي رشيد ناس مصطفى ويقدر قوس السنه قد سريخ سنوها ايوا انك بني النفار وهاقا بني راح كنا نكمل شي حتى عاينا هذا معوس قلنا 1,900,000 فرنك معوس شحال؟ 1,900,000 وتيرين نحدد تسمى الله جو تسمى كستيتو معوس وين ديتا سو كاميون هدا ايوا روحا كنبدو كاينين لوسان نيثين سيتي ان شاء الله يثمتنا وين قبل جيك الجنواري ان شاء الله يثمتنا ان شاء الله كان بالباب نفوس نسمعوا غدا نخدس مغا معوس نخدس مغا معوس يكفى وروحان كاع كيصحشو ماك السيد الناي مواصاير حقوق من غنزنز حنا نخدس ما نزنز لا موات لا ان شاء الله سنة 2 ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ندير فروخ اييه ان شاء الله تيري مغارخه ان شاء الله شنيقه كان النفا عاونا لغايه ماتنا في سبيل الله عاونا نختزل الجوع ما انت تفعل رحت نغير في غير وندير عزايم داني دينا ساكس فاتحاني عاون سيدي ربي المسرين الخير صافي منايا ومن غادي ننطق شكرا عمي بارك الله فيك نعم سيدي 97 ملم هاكا تدعمو المخزن وانا الثالث تسمى ما شدنا ما فيش كلشي يخدم الخمسة؟ ايه إلا التغريب؟ ايه ما تجي الإبرة ولا؟ لا غريب؟ ايه مزيان حقا شي حاجة مليح انت غادي الدرسي الأستاذ ايه شحال تولي المعدة قدورني هذا؟ 7.80 7.80 ايه مزيان عجيب قابل لا ارقام مليح مخرج المعلمة كاين معاه مليح حاموشان الأصدقائين بالقسم خرجنا كاين مليح مليح تيشناس كلشي معلمات موتو كلشي تيشناس رجلينات مغا تيشناس الخيمات تنقرن تجاه مسكين كلمة زعما بالباريس زعما اش مستقسي؟ هنا في المقسقان راح الوقت ما بيجيك؟ ايه اجمل راحله اكسميرة اكسليرا سجلنا ليلة فهمتي زاد جيت تبارك زاد وذاك مشى نخدم المخزن فينا مشي نجنا يا رزق بشحال كاين ديالني 15 يوم تعقر تسير دينا كيف ثاني حاموشان كتسن العلاقة ما شكون ينقاوين شكون بين الساري مليان ايه مخير تحس بشكون مليح انت تمساوت الامتحان اللي ديالو سقسي رجلي معلمة لقانك ليلى هي ما يسقسي مسكينة عليه الله يرحم والدينا الحمد لله جينا دفع وما قنا غارة إكاخنا وثر إكاخنا كوشي من زرع كوشي في غير ونجا وكوشي كاخنا الحمد لله والله عطى عليه سون داني هنا الدافع